ومن آداب زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الزائر يقوم أمام قبر النبي عليه الصلاة والسلام ويستشفع النبي صلى الله عليه وسلم. وتخيل أن نبي الله حي يرزق في قبره ويسمع كلامك ويجيب، فقل يا نبي الله، يا رسول الله، أنني قد جئتك مستغفرا لذنبي مستشفعا بك إلى ربي. وكما قال الله تبارك وتعالى: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. نستشف من هذه الآية أن النبي صلى الله عليه وسلم حينما كان حيا فأصحابه يذهبون إليه ويقولون: يا نبي الله، عصينا وأخطأنا وأذنبنا، فيا رسول الله اشفع لنا. فالنبي صلى الله عليه وسلم يستشفع لهم. فكذلك مثل هذا الحكم باق إلى الآن، حتى اليوم الذي ذهب إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: يا رسول الله، جئتك مستغفرا لذنبي مستشفعا بك إلى ربي، فالنبي صلى الله عليه وسلم يستشفع له. فأضرب لكم حكاية العتبي رحمه الله، حكاية شهيرة. كثير من المفسرين نقلوا هذه الحكاية، مثل المفسر ابن كثير والسيوطي وحكيم الأمة التانبي وكذلك مفسرون آخر. قال العتبي: مرة كنت جالسا عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء أعرابي فقال: السلام عليك يا رسول الله، ثم قرأ هذه الآية: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. ثم قال: يا نبي الله، جئتك مستغفرا لذنبي ومستشفعا بك إلى ربي. ثم أنشأ هذه الأبيات: يا خير من دفنت في التراب أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم، نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. ثم انصرف الأعرابي، فقال العتبي: فغلبتني عيني النوم، فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا عتبي، ألحق الأعرابي فبشره أن الله قد غفر له. فثبت من هذه القصة كذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم يستشفع الزائر. وزاد بعض الناس لهذه الأبيات بيتين الآخرين كذلك، فقال: وصاحباك لا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم، أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما ذلت القدم. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا وقت الزيارة حسن آداب زيارة النبي صلى الله عليه وسلم. فالصلاة والسلام على رسول الله، والصلاة والسلام على صاحبي أبي بكر الصديق وعمر الفاروق رضي الله تعالى عنه.